السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا بخوتي خواتاتي، إن شاء الله تكونوا كلكم مزيانين وبخير وعلى خير. وجيتكم اليوم بواحد الفيديو اللي هو سهل ماهل. الخبز وعامة الخبز عربي، وخاصة احنا كمغاربة كنقول ليه البطبوط. كنصاوبوه باش للحشوة اللي بغى يعمروا بشي حاجة يعمروا، كل واحد زعما على حسب زعما الموجود عنده. ولكن انا نزلت لكم الفيديو هذا ديال البطبوط فارغ، زعما البطبوط فارغ، ما نزلت معاه حتى شي حشوه. ولكن ان شاء الله الاسبوع الماجي غنزل فيديو ديال الحشوات، باش اللي عجبته شي حشوه ديك الساعه الفيديو ديال البطبوط هو عندكم، والحشوه ان شاء الله صوبوه وعمروه بها لان سيدنا رمضان على الابواب، وحنا تبارك الله كنحتاجوا لهاد الخبيزات عامرين وهذا الشيء. وكنتمنى ان شاء الله يعجبوكم، وبسم الله توكلوا على الله. عندنا 250 غرام ديال الدقيق الابيض، عندنا 130 غرام ديال الدقيق الفينو، عندنا معلقه كبيره ديال الخميره، عندنا معلقه كبيره ديال السكر سنيده، عندنا معلقه صغيره ديال الملح، ما كنكثرش الملح بزاف، وعندنا الماء دافي باش غادي نعجنوا باش نجمعوا العجين. دابا خدينا الطاسه اللي غنعجنوا فيها، نزلنا الدقيق الابيض ونزيد عليه الدقيق الفينو ونحاول المهم هذيك اللعيبه الوسطانيه نحطوا فيها الخميره ونحطوا عليها السنيده، المهم نحطوا فيها كل شيء ونزيدوا عليها ديك المليحه. انا ما كنكثرش الملح بزاف، كنحاول الخبز ما يجيش مالح بزاف. صافي دابا كنحركهم مع بعضياتهم بحال هكا، نحرك النواشف يتحركوا مع بعضياتهم. والميها سخونه، راه ما درتش المقدار ديال الماء على حسب كل عجينه وكيفاش كيدير. هو ما خصوش يجي قاصح بزاف، يجيش قاصح وما يجيش عاوتاني خفيف بزاف بزاف بزاف. وكنعجنوهم مع بعضياتهم بحال هكا، نخلطهم مزيان. انا دابا كنبقى نزيد ميها بشويه بشويه حتى كنجمع العجين كله، حتى كنتمكن منه في يديا مزيان. اللي عندها مثلا العجانه دير العجانه، دير هاد المقادير كلها في العجانه ودير الماء وتعجن لها العجانه مزيان. صافي انا جمعت دابا العجين، هذاك الدقيق درت سكر وغادي ننزل عليها صافي. دابا غادي نغطيوها وخليتها انا تقريبا 10 دقائق تقريبا، عي شويه العجينه باش كما كنقولوا تعجن راسها براسها، ياك وتخمر شويه طلع شويه. دابا ها هي طلعت، شتي ها هي دابا ولات مرخوفه. دابا تلعبي بالعجينه كما بغيتي، ها هي شتي ها هي ولات خفيفه. خليتها 10 دقائق. صافي دابا غادي نبداو ان شاء الله نفرقوا العجين باش نخرجوا منها البطبوط. شتي العجينه كيفاش ولات مرخيه خفيفه كما كنقولوا خفيفه. دابا صافي غادي نبداو نقطعوا فيها، غنقطعوا دواور لان بالنسبه للبطبوط الصغير باش غادي نسرحوها ونبداو نخرجوا منها دواور صغار. راه هو نفس طريقه البطبوط. راه عندي واحد الفيديو نزلته في الاول ديال فاش يلاه فتحت القناه ديال الشاورما ديال الدار، هذيك زوينه حتى هي. رجعوا لذاك الفيديو ان شاء الله، راه هو زوين وغزال، وكتجي داك الحشوه اللي درت فيها داك الكباب ديال المنزل كيجي غزال وزوين، يجي زوين هذيك الحشوه اللي كدرت فيها. ان شاء الله الحشوات اللي غنحط لكم الجايين غيكونوا زعما مغايرين، حشوات زوينين ان شاء الله. كنتمنى يعجبوكم ان شاء الله في الفيديو الاخر. ما هذا الفيديو هذا فيه غير البطبوط بوحدو. ملي كنكورهم كنحطهم واحد شويه، نقول 5 دقائق غير شويه عاوتاني باش العجينه كتبقى شويه، باش نقدر نلعب بها كما بغيت انا، نسرحها نطلقها. دابا غادي ان شاء الله نديروا شويه دقيقه عاوتاني على طاوله العمل ونبداو نطلقوا. دابا غادي نستعين بالدلاك. انا الدلاك اللي غيعاوني فحال هكا نطلق العجينه باش نخرج الدواور صغار. وتا بيديكم الدلاك ويديكم، الانسان يخدم باليد ديالو وبالدلاك بجوج، شفتوا بحال هكا. وهذيك الدائره، انا لما كانت عندي الدائره كنستعمل مثلا كاس ولا شي زلافه صغيره. صافي كنبدا نخرج دويرات هكا. هذيك العجين اللي حيدت اللي شاطت ليا، هذيك العجين كنجمعها بوحدها وفي الاخر كنخرج منها بطيبيطات شويه كبار.
دابا كنبدا ننزلها في الطاوه، لان غادي ننزلوها شويه عاوتاني تزيد تخمر شويه، لان خصها تخمر. الحمد لله راه كلشي عارفين بان البطبوط خاصو يخمر، غير هو ما كنخليش يخمر بزاف، كنخليه يخمر غير واحد شويه باش ملي نحطو في المقله وهذه باش يطلع، باش يتنفخ، فهمتي؟ باش يتنفخ، حيت حنا محتاجين هذيك النفخه، هي اللي محتاجين لها باش نقدروا نعمروا. ونفس هذه راه وريتكم عاوتاني في الطريقه عاوتاني الثانيه بحال صافي. دابا غادي نغطيوهم. وهذه العجينه اللي شاطت ليا، العجينه اللي جمعت لي شاطت، خرجت منها بطيبيطات كبار، خرجت منها كبار. اللي انا كندوي مع المبتدئات ما شاء الله ما شاء الله، اللي فايتين كيصاوبوا المبتدئات. انا كان البطبوط الكبير ملي كنقرصو غير بيدي، ما كنستعينش كاع بالدلاك. ولكن بالنسبه للمبتدئات تستعمل الدلاك، ضرب الضربه الاولى على الطول وتعاود على الوسط، صافي كتخرج عندها بطبوطه مزيانه. وها بطيبيطات صغار هما درتهم في الطاوه ديالهم. ها الطاوه الثانيه عطاتني هذيك المقدار اللي عطيتكم ديال الدقيق مع داك، عطاتني 24 حبه من غير شاطوليه. شاطوليه عملت في الاخر 3 البطبوطات كبار، ها هما في الاخر غتشوفوهم. هما دابا غنبدا نمشي خليتهم شويه لان ما كنخليهمش يخمروا بزاف، راه خليتهم تقريبا غتكون شي 15 دقيقه صافي. بديت كنطيب فيهم. طيبه راه كلشي عارف ما شاء الله غير طيبهم. كتحطي المقله تسخن على النار صافي. ملي كتسخن المقله مزيان كنبدا ننزل فيهم. الحطه الاولى ملي كننزلوهم ما تخليهمش تيبداو يديروا داك الفقيعات ويبداو يتنفخوا، لا كتنزليهم غير شد فيهم الصهد وقلبيهم. هذه هي باش هما من بعد كيبداو يتنفخوا. هما دابا قلبتهم، دابا عاوتاني غنقلبهم عاوتاني. شتي راهم تحمروا شويه، ولكن هذه راه التقليبه الثانيه اللي قلبتهم، درتهم في الاول وقلبتهم عاوتاني قبل ما يديروا داك الفقاعات وقلبتهم. دابا ها هما هاد القلبه هذه كيبداو يتنفخوا. شتي ها هما كيبداو يتنفخوا، كيبداو يطلعوا راسهم. كنتمنى زعما يكون الفيديو واضح ليكم. كيبداو يتنفخوا بوحدهم. هذاك هو اللي خاصنا حنا في الطبيطات الصغار، باش ملي نبغيو نعمرهم كيجيو لنا ساهلين. قطعوا ودير الحشوه لداخل، كيجيو زوينين ما شاء الله، كيعجبوا الصغار والكبار هادو. دابا صافي غنحيدو هادو اللي طابوا لينا ونوزعوا ثاني الاخرين. غير هو كنوصيكم وكنعاود لكم ما تخليهمش يخمروا بزاف يطلعوا بزاف. دابا ملي حيدنا الصغار طيبتهم، هاد غنبداو في 3 البطبوطات الكبار بالعجين اللي شاط ليا. هذا العجين اللي شاط ليا من الصغار خرجت به 3 في الاخر، خرجت فيه 3 كبار. ها هما حتى هما كيجيو زوينين، كيجيو منفوخين. حتى هاد بالنسبه للكبار الانسان ممكن يقطعهم على النص هكا وكيعمرهم. اكثر كتجيب الحشوه ديال الكفته ولا اي حشوه اللي الواحد اللي عجبو، حتى هي كتجي زوينه. وبالاخص اللي عنده داك الماكينه بانيني يعمر هاد البطبوط هذا مالوص يقسموا على جوج ويعمروا بالكفته بالحشوه الكفته هذه ويحطوا في بانيني، كيطلعوا عاوتاني داكشي زوين واعر. هادشي ما شاء الله هو التنفاخ. لي انا واحد القضيه كيعجبني ندورو حتى على الجنيبات بحال هكا، باش كنبغي دوك الجنيبات هما يطيبوا شويه، فهمتي؟ ولكن كل واحد على حسب كيفاش كيطيبوا. كاين اللي كيطيبوا من هنا وكيحيدوا صافي، عنده الغرض غير يتنفخ داك النفوخيه. ولكن هذه هي الطريقه اللي تعلمت انا من عند الوالده ديالي، الله يجعل ربي يحفظها ليا ويحفظ لكم كاع امهاتكم. تعلمت معها بان خصني ندور على الجناب دوك الحاشيات كما كنقولوا في المغرب، الحاشيات باش كياخذوا حتى هما شويه ديال الحموريه. وهما يا البطبوط ديالنا الحمد لله هو الصغير واجد، ودوك 3 الكبار اللي خرجت من العجين اللي شاطت ليا. وكنتمنى ان شاء الله يعجبكم، وراني معكم في الاسبوع الجاي ان شاء الله بفيديو جديد فيه الحشوات ان شاء الله. خليكم معايا باش ان شاء الله تشوفوه الاسبوع الماجي ان شاء الله. اسبوع شي 4 ايام 5 ايام ان شاء الله ننزل لكم الحشوات على حسب التعمر لهاد البطبوط. وبارك الله فيكم على شفتوا الفيديو ديالي، وشكرا بزاف بزاف بزاف. وكنشكر اللي عندي واللي دخل عندي، ومرحبا بكم عندي في القناه. وكنتمنى ان شاء الله تكونوا كلكم بخير وعلى خير، ومبروك عليكم ان شاء الله. هاد الايام مباركه عند الله سبحانه وتعالى، كل ايام الله مباركه، والله يدخل علينا رمضان وعليكم بالصحه والسلامه. وشكرا بزاف، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.